ايوا اليوم سيادي، خاصني نحيد هاد الكلمة ديال سيادي. عطيني شي حاجة كلمة سناء نبدا نقولها في الاول. متبعيني؟ ها باقي ما عنديش متتبعين. السلام عليكم متتبعين ديالي، البنات ولا الولاد؟ شنو نقول؟ خوتي وخواتاتي. خوتي. اجي علاش نقول من الاول السلام عليكم خوتي خواتاتي؟ اصحاباتي اصحابات. السلام عليكم متتبعين ومتتبعاتي. اليوم غادي نودعوا فاس ان شاء الله. سلا العرس، سلات السلام عليكم متتبعين ومتتبعات. اليوم غادي نمشيو ان شاء الله لطنجه. سالينا العرس، سالينا الراحة ديالنا، رجع ان شاء الله لطنجه، رجع للتماره ديال الحلوة، التماره ديالنا. واش غادي ندير لكم؟ ندير معكم شي اجواء اليوم ديال الوداع. غتبدا قصتي كاين دابا، نبداو الوداع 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 حتى شي عام عاد نبان لهم عاود فاس. غادي نودعو امي السعديه هاد النهار، الله يخليها لينا. ام السعديه حسن كتجي خفيفة. المهم غادي نودعو امي السعديه ان شاء الله. كتشوفوا هاني لبست حوايجي، لبست وليداتي، جمعنا البليزه. ايوا غادي تودعنا بكسكسو هاد النهار، طيباتنا البارح واللي بقى نتغداو به ان شاء الله. المهم راها كتسقي لنا وكتصايب لنا. شوفوا مسكينه سخنت لنا الكسكسو، صايبات لنا البارح، كتب لنا عاود اليوم ناكلوه. حمقني كيصبح لذيذ، واحد المذاق فيه. هانتوما ها الكسكسو صايبات، هانتوما. شكون هذا؟ هانتم على سيادي على سكتم، هانتم بلاك اولي. ها انتم المتتبعين، غنحط لبنتي هنا تاكل. صراحة هاد اللذة غتبقى فمي حتى نرجع عندها مرة اخرى، ولا تجي عندنا طنجه صايبوا لينا المشاكل تاعنا. نمشيو على حنايا حتى من سكتو. واه حدايا شوفوا على مين؟